يا شباب كينيا يا أمة كينيا بارك الله فيكم وقتي تنيتوني وقتي انتوني برد فوق هو الله أعلم برد فوق يجي أكنا في تراب بيك جتا همم تدي مجد مات فلان كان في وقتي تنجو دي قوني أجل صلاة التراويح إمام وجه صلاة قبنا مستعدين إن شاء الله رسول كينيا صلى الله عليه وسلم صلوا على رسول الله شباب ما كان كيف فائدة مجا الرسول صلى الله عليه وسلم درقق ما كي وتاتنتهن كم من شباب كانوا حصاد سنت وتات إلى المقابر تصويف أسفل لكم يا أخي شمر واترك التصويفات أنكرجر يا بوليسوية شمر جتان تغنقان هدادو ججبات وجه يأتي الموت بغتة دعيد قدف يقال مات فلان إذا ما ستنه من كنو ست فوجر دو من جرين جتا يا شباب يا مشايخ يا أبناء يا معشر كبار السن يا جار صوتا يا ورد كبار أفرتما شنتما جهاتما ماذا ننتظر من نتبك لن هذا الشهر شهر التوبة يتوبة ورنو يتوهرات وهرام مني وصدبتنا بارك الله فيكم شوار أمت ملو يا بلاشن وانجل يمني تاتببتنا ربك اسمه تاسسه اندزا الله يارجل سلازي صوب زماناتين أكاونت لاي هين يا الأرض إلى أكاونت لاي أكسمي بزمانه قام قال أورا بيجينه هين يا مليون علي أكاونت لاي لا إيشي أكاونت علن دم الله زنت عند رب العالمين أكاونت علن سنت قرآن علن الزوج سنت صدقة علن سنت لا إله إلا الله أسقبتنا سنت الصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم أسقبتنا فتشوا سي عند سومتين عين ناجرين أكاونتك يرى همنا كباجر إندبت بارك الله إندبت من أكثر مستريجة سلزي من ياهل دالة راساتين جن الناكالة هموان الجنة رؤية بارك الله فيكم هذا الشهر شهر التنافس جئكم جئتي والدب من جتة ربين جبراني ساكنا بتهدو تكفل الله بارياوچون بابوزو سمنا يا الله مسلموچ مالتنا مقرب كان جاء من تجر شوف بارك الله فيكم إنسان إلى ربنا واتاسف أبرار كان جاء من تجر درجة كويس أبرار كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين درجة أولياء الرحمن أولياء كان جاء من تجر وردك يا رب جئ كان أمتك كان دك يا رب يجد كان دك رب سببا كان أمتك فرجو تجر كان كثير ربنا واتاسف يا شباب كينيا يا أمة كينيا بارك الله فيكم وقتي تنيتوني وقتي انتوني برد فوق هو الله أعلم برد فوق يجي أكنا في تراب بيك جتا همم تدي مجد مات فلان كان في وقتي تنجو دي قوني أجل صلاة التراويح إمام وجه صلاة قبنا مستعدين إن شاء الله مسجدك إنسان ما لا يعنيها سوء قبل مسجد وسطي يا دنيا نقر بزوق زينا ورانن مورات يلبني بك عبادات حمدا ديني وان دك يا رب نوتشين دعاء كنتكم يا رب حياتك يا خاتماك ديتاي خاتمين حياتين مستين لجوتشين يا رب كان جهنم نجلان قولي إلا نمنكم غرغري بهابر ويان قياما نمني بكلمة كفلما قياما كان سوف هلتك كفلات يوين أباتي لجلهون إشلان بينك كفلات عندكم تهيتو يتشا ربي نجلان كفلني والمتي والرجنة نواتاسس فريق إلى الجنة يرثق الجنة تجا وفريق إلى السعيد يا ربي إن ابني من أهلنا بنوح كان فجول ورك يبي تسبينا يا ربي ورجنا نوغل جنة يا ربي وطواطو قبنا يا ربي نيتي يناتف مستين أسامر اللي لجوتين أسامر اللي أبات الناتين كالو دعاء اللهم ارحمهما يا ربي رحمة ثاني يقول يودو أنيرات يا ربي قبر ثاني إبس صدقة ثاني صدقوا قبنا إن شاء الله دعاء تنمي إن شاء الله أبا هذا كي يكون كنا قبنا بارك الله فيكم يو أبا هذا كي يكون كنا نجاث دون إلمان كي يكون كنا حجول لي تني صالح ربنا واتاسسو كنافو شباب نلافون قبنو شباب إني قدوان هالافومت إني قدوان إما ديموف ديما برا سنابتو جريتا كنافو مال بروقا بقى نجهان ججباتي ما ترشيسا تشركو قبا ربنا واتشو دقي قرآن كان رججبان
استغفار قوني وان أكين الرابر باتش ومدن ديجتي سنة دعاء يا رب نورا تقبل يشو قبنا وجنة إيسو متي دعاء الدعاء عليكم بالدعاء بيكين يخنافس كيساهم من ما قدو جارسي شماغلوش دعاء ربو أجراتين سلام الله يارجلين إيه لجوتشاتين طرو الله يارجلين جما نقول ما هنا جهنا بنوها قول مريجي أكنا دعاء قرأتو قبنا سنجدا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.